لحد دلوقتي الناس بتحب تروح تزور الهرم او السلطان حسن او نوتردام، او دي كلها حاجات من التراث. ورغم انه الناس اللي بيزوروها من القرن ال21 الا ان هم برضو بيحصل لهم نفس حالة الانبهار والتعاطي الايجابي معاها. أنا وليد عرفة، معماري مصري، مؤسس دار عرفة للعمارة. تعرفوا أعمالنا من مسجد بصونة، دار عرفة اللي احنا موجودين فيه، وبيت مصر في المدينة الجامعية في باريس، أو مشاريع أخرى. اختياري للعمارة لأن أنا عندي فضول معرفي واسع لحاجات كتيرة جدا. اتضح لي إن هو ده المكان اللي علشان تبقى معماري كويس لازم تقضي وقت كتير جدا تدرس مواد هندسية، تدرس مواد فلسفية وفكرية، أدب، لغة. في كل الفضول بتاعي اتجمع في مكان واحد. بس هو من الجنون في رأيي انك انت تحاول تعمل حاجة جديدة من غير ما تستفيد من التجربة التراكمية بتاعت البشرية في نشاط ما. عشان تطلع لقدام لازم تدرس الماضي كويس، تفرز الإيجابي، تفرز السلبي، تاخد الإيجابي وتطبقه على الواقع الجديد بتاعك النهاردة. فهو البداية لازم تبقى من فهم الماضي أو اللي احنا بنسميه تراث. الكلام ده بنقدر نشوفه في بصونة بقوة، بنقدر نشوفه كويس قوي في بيت مصر. وممكن واحد يبص على الاتنين ويقول ايه علاقة ده بده؟ ده بيحترم سياقه، ده بيحترم سياقه. فهي الشيء المشترك في كل الشغل بتاعنا هو احترام السياق. بصونة أنا بدأت أصممه في 2015، وكان بقالي تقريبا 15 سنة بصمم وببني. ففي تراكم لأسئلة وحتى محاولات فاشلة وحاجات حصلت في ال 15 سنة دي، وشفت تطبيق للفكرة دي في مجال غير العمارة موجود في الفن، اللي هو الدكتور أحمد مصطفى. ازاي هو برضو كده راح بص على الخط المنسوب اللي معمول سنة 300 هجرية، يعني من 1100 سنة، ازاي هو عرف يستخلص منه دروس ويطلع منه فن معاصر بتاع النهاردة بتاع بكرة كمان. وهو كان بيألف ساعتها كتاب على مدى 10 سنين اسمه الخط الكوني، The Cosmic Script، بيتكلم فيه على نظام النسبة، ازاي نظام النسبة بينتج أشكال لها معاني. فعلى مدى 10 سنين أنا كنت جنبه وهو بيكتب ده. بعدين جت لحظة المسجد فبقى كل ده تحت إيدي، كل الزخم ده تحت إيدي. وعندي عميل اللي هو الدكتور أسامة الأزهري بيقول لي عندك مطلق الحرية تعمل اللي انت عايزه، أنا هساندك في كل اللي انت بتعمله. فالظروف دي كلها تضافرها مع بعض صعب ان هو ما ينتجش حاجة يكون ليها تأثير يعني. أنا شايف إنه النجاح اللي عمله مسجد بصونة كان سبب مباشر في إن إحنا كسبنا مسابقة بيت مصر في باريس، لأنه في الحقيقة أنا ما كنتش مدرك إن في مسابقة، كان معلن عنها في الجرايد المصرية والفرنسية وأنا ما شفتش ده. لكن لقيت 11 مكتب من فرنسا بيبعتوا لنا بسبب مسجد بصونة، لأنه السؤال بتاع المسابقة كان بيتكلم على حد عنده جهد واضح في محاولة صياغة عمارة مصرية معاصرة. تفاصيل اختيارنا لمشروع بيت مصر في باريس، الأول كان هي مسابقة مفتوحة معلن عنها لكل الناس، مطلوب فيها تكوين فريق مصري وفرنسي. طبعا انك تبني في باريس، اي حد عارف باريس كويس، مفيش مكان في باريس، فشرف عظيم انك تبني في باريس، وخصوصا في مكان زي ده اللي بيعتبر متحف او يعني بيدي خط زمني لتطور العمارة من 1920 في باريس لحد النهاردة لدول مختلفة. 27 دولة عاملين بيوتها هناك ضمن 43 مبنى في المدينة إجمالا. ربنا وفقنا، وكان باين جدا برضو فكرة ان احنا كنا 50 يوم مع بعض، الفريق كان متماسك ومنسجم وبيرد على قلب رجل واحد. وده برضو من الحاجات اللي بعد كده عرفنا ان هي كانت واحدة من أسباب اختيارنا. رحت قابلت الطلبة في البيوت التانية، دخلت كل البيوت التانية، سمعت منهم ايه شكاويهم، ايه كان ممكن يحبوا يبقى موجود في المبنى اللي هم عايشين فيه علشان تبقى حياتهم أفضل. الاجتهاد بتاعي كان مبني على 6 محاور. نمرة 1، وهو بيدور على حاجة اللي بتعبر جدا عن العمارة المصرية ولكنها لا تتناقض مع البيئة المحيطة أو السياق الفرنسي الباريسي المخصوص ده.
فمثلا اول حاجه هي فكره التشكيل، اللي هو الصرحيه في التشكيل، مونوليثيك، انه يبقى مونوليث. دي حاجه مصريه جدا، بنشوفها في العماره، بنشوفها في النحت، وبنشوفها في اشياء كتيره جدا. تاني نقطه التنظيم الفراغي. التنظيم الفراغي يعني spatial configuration، يعني هو المبنى ده عباره عن غرف وبينها ممرات ولا ايه بالظبط. البيت المصري طول عمره على مدى تاريخه بيتعامل مع فكره الصحن، صحن البيت، الفراغ مركزي، اما انه مفتوح للسماء فبيبقى صحن سماوي، اما ان هو مغطى بيبقى اتريوم، يعني صحن مغطى. لانه برضو العماره المصريه دايما بتتكلم على الظل والنور، فكره ان يكون عندك صحن ويكون عندك جزء منه شفاف، وده بيبان في النقطه رقم 3 اللي هي مواد التشكيل، الحجر والزجاج. المصريين هم اول ناس خدوا الصخر اللي هو ماده طبيعيه وحولوه لماده هندسيه اللي هو الحجر، انه قطعوه في ماده ليها ابعاد. النقطه الرابعه التصميم الداخلي والفراغات الداخليه اللي بنستخدم فيها مواد مصريه، في الاثاث، في الستاير، لان دي كلها لمسات يعني قريبه. النقطه الخامسه الرسائل الرمزيه، المباشره وغير المباشره. فمثلا فكره ان المبنى ده في النهايه للطلبه وبيكلم الطلبه، جوه مكان بيكلم الطلبه. فاحنا عندنا نصوص مصريه قديمه بتتكلم على ادب العلم وشرف العلم وتحصيل العلم، فناخد النص ده ونحطه على الواجهه، بحيث انه لما حتى بتستخدم المبنى، سواء انت بتستخدمه وبتمشي على سرعه قدمك كانسان جوه المدينه بتشوف ده، او حتى ماشي على طريق الدائري البريفريك بسرعه 60 ميل في الساعه، في لمحه واحده تعرف ان ده بيت مصر. لانه عشان كده حتى في ناس كانت بتقول لنا ليه ما حطيتوش عربي؟ في 22 دوله عربيه، بس هي بس واحده اللي بتستخدم الهيروغليفز. النقطه الاخيره كانت بنعبر بقى من خلال تنسيق الموقع وتصميم الحديقه. عندنا حديقه خارجيه، وعندنا علشان عملنا الفراغ الداخلي او الصحن ده عرفنا نوفر حديقه داخليه يكون فيها نباتات مصريه او قريبه من النباتات اللي ممكن تبقى موجوده في بيئه مصريه زي النخل وغيره، واللي مش ممكن كان يتزرع بره كان مش هيعيش، لكن لانه بقى جوه المبنى فبقى عندنا تحكم بيئي في الظروف بتاعته. فادي دول الست عناصر اللي من خلالهم بنقول ان ده بيت مصري. الهيروغليفز والباب، المهندسه اللي اجتهدت في عملهم كانت رانيا الدكروني، وكانت كنا بنعمل ده مع 2 من العلماء المصريات، سليمة إكرام وآن كلير سالمس. وبعدين لما ندخل لجوه بنلاقي اللي هو المودرن جليف عملته نورهان القاضي، وده كان البريف اللي طلبته منها. جبت الكتب اللي فيها الرموز المصرية القديمة اللي بتعبر عن الأنشطة المختلفة اللي نقدر النهارده نسميها كليات، كلية صيدلة، كلية زراعة. أخدت تقريبا شهر أو شهرين. الأول شهر على الأقل أنا بس بشوف الرسومات القديمة وبفهمها، بفهم هما بيعبروا هنا عن إيه وبيتكلموا عن إيه، وإزاي بقى باستخدام الماضي اللي هي وحدة تكرارية واحدة بس. كان عندي شوية تشالنج إن أنا إزاي أعبر عن نفس النشاط ده بس يعني بنفس الوحدة اللي بتتكرر. كان الفكره ان هي تكون بتحكي للزوار عن الانشطه دي، وفي نفس الوقت بتكونكت الريزيدنتس اللي في المكان بالانسسترز بتوعهم والانشطه بتاعتهم يعني. وبدانا نجرب طرق مختلفه للتنفيذ. الاول كان الفكره انها يبقى زي ريليف على حجر او على ماتيريال تكون من نفس ماتيريال الحيطه كلها، زي لما كان زي نفس الاحساس بتاع المعابد القديمه. يعني بدأ في تجارب مختلفة بخامات مختلفة لحد ما في الآخر وصلوا إن هو بقى تفريغ على نحاس. بس أنا كنت مقدرة قوي في الوقت ده إنه أنا أخدت وقت كبير قوي، وكان يعني متساب لي راحتي إن أنا بجرب هنا وبحاول شوية أحكي القصة بطريقة، وبعدين ما مشيتش، طب هجرب بطريقة تانية. طب أنا في انفستمنت كبير قوي في الوقت، إنه مفيش رش قوي إن أنا اطلع حاجه بكميه على طول. ودي كنت بحس انها حاجه فاليبل جدا في المكان هنا، انه واثرت بعد كده كمان على طريقه شغلي، انه المبدا اهم من الكم. فيعني بقيت على طول في اللي هو برايورتي للبحث كويس الاول، عشان الشغل يكون فعلا ليه معنى وليه تاثير حقيقي وليه فاليو حقيقيه يعني.
contribution بتاعتي في مازون دي جيبت was الاكوستيك بانلينج اللي في المالتي بيربس هول في المبنى. البريف كان ان احنا محتاجين نعمل اكوستيك بانلينج في نفس الوقت يبقى في حاجه في element derivative لحاجه لمصر، بس في نفس الوقت يبقى معمول بطريقه ان هو برضو ما يبقاش over imposing في المكان، وان هو يبقى برضو في الاخر هو باك دروب للمكان. وكان لازم يبقى عنده percentages معينه ان هو الصوت يباونس اوف بطريقه معينه. فكان الانسبريشن ان كنت يعني ساعتها كنت بصيت على الاورنمنتيشن في ancient Egypt وازاي كان المصريين القدماء بيعملوا ده. واكتر رمزين حبيت ان انا اطلعهم كانوا البابايروس واللوتس. انه البابايروس كان الورق البردي بيتعمل منه، وده كان بيبقى اللي هو الترانزليشن اوف نوليدج، واحنا عرفنا حاجات كتيره عن المصريين القدماء من السبب ده. واللوتس كان فيه حاجات كتيره ليها علاقه برضو بالميديسنز وكان بيستعمل في حاجات كتيره. فكنت زي ما الهول كان اسمها مالتي بيربس هول، فكنت حابه ان احنا نجمع ما بين حاجتين موجودين دايما في التاريخ المصري. اللي كان حلو قوي برضو ان كان دايما لما كنت بوصل لحته معينه برجع اوري باشمهندس وليد وبنشوف مع بعض ايه ده. طيب you're getting to a good place. طيب ممكن نفكر في نستيرت في direction معين. فكان حلو دايما ان في conversation بتحصل، وان دايما في يعني في الاخر it's always a collaborative effort. واحنا في الاخر بنعمل حاجه مع بعض عشان نطلع حاجه احسن حاجه هي ممكن توصل لها. ربنا خلق العالم قائم على فكرة التنوع. يعني مثلا فكرة المدينة الجامعية نفسها قائمة على إنشاء ثقافة سلام من خلال إن الناس اللي ليها خلفيات مختلفة تتكلم مع بعض. لما الإنسان بيبقى عارف أصله كويس قوي بس بعدين بيخرج يختلط بطريقة فيها انفتاح، ده بيعمل وجهة نظر تانية تقدر تخليه شخصيته واضحة، ولكن عنده نجاح من نوع تاني. لأنه لو هو فضل في مكانه منغلق بيكون مركز قوي قوي، ولو خرج إلى الخارج بدون ما يكون عنده فهم للأصل اللي هو جاي منه بيدوب، ما بيقدمش حاجة جديدة. يعني فهي نصيحتي لنفسي وللناس هو انك اعرف أصلك كويس قوي قوي، بس ما تنغلقش. اسمع بقى من الآخر وافهم، عشان هتلاقي أرضية في مستوى تجريدي واحدة، ومع ذلك هتحتفظ بالنكهة بتاعتك علشان كلنا مع بعض كل واحد جاي بالخيط بتاعه نعمل سجادة جميلة.